السلام عليكم، كي دايرين بنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تلقاكم هذا الفيديو هذا باحوال جيدة وتكونوا كاملين لاباس عليكم. مبروك عواشركم. روتين جديد، نهار جديد. اليوم فقت الصباح كنكمل هكا الشغاله ديال الدار وقلت نشارك معكم النهار ديالي كيفاش غيدوز. ها نتوما معايا وخليكم حتى الاخر ديال la vidéo وما تنساونيش ب les likes و les commentaires. غير قولوا لي اش كيدير لكم هذاك le like، علاش ما كديروش like؟ ما غادي تخسروا حتى شي حاجه، غير غادي تدعموني وصافي. المهم هاد النهار هذا صبحت حادقه كيف كيقولوا، donc هكا بديت كنخوي هاد الصالون هذا. مرة مرة صراحة كندير هاد التنظيف هذا العميق. كيف شفتوا حيت هذوك الوسيدات اللي صفرين دغيا كيتوسخوا، اللون صراحة مفتوح دغيا كيتوسخ. هاد اللون اللي عندي في الصالون في ال صراحة ما كيبانش فيه الوسخ، كيشد الوسخ، ماشي بحال هكا الا كانت شي couleur مفتوحة. صافي هنايا بديت كنهز هكا بوحديتي هاد الشيء وكنحيدو شوية الغبرة. المهم كيف شفتوها نتوما مور هاد الصالون شنو لقيت، شحال les jouets طايحين والخمله والزبل حاشاكم. المهم وريتكم الحقيقة كيف دايرة. vraiment كانت الدنيا مشقلبه تحت من هاد les coussins، donc جريتهم، حاولت هكا نجرهم وشطبت تحت منهم وسيقت bien sûr. صافي هانتوما هنايا داكشي د les jouets د البنات كيبقاو يرميو ليا في الجناب. وهاد الصالون عندي هو normalement ماشي ديال هاد البيت هذا، داكشي علاش كيعذبني شوية تيعذبني هكا في الجران، داكشي علاش ما كنجروش بزاف حيت يلاه جاي حد في القد. normalement هذا كان عندي انايا في البيت الاخر فيه البالكون، وهذا كان هو بيت البنات، mais جاني كبير بزاف على بيت البنات، داكشي علاش حولتهم ودخلته بالسيف كيف بان لكم. صافي هنايا هذا هو سانيكروا اللي كنستعمل. هاد سانيكروا هذا vraiment ريحته غزاله، المهم هو اللي كنستعمل. كيف شفتوا الكوزينة باقا عندي مشقلبه صراحة، الكوزينة كنخليها هي اخر حاجة هكا تا كنجمع الدار والتسيقه وداكشي، كنجيب كلشي للكوزينه باش كتبقى ليا الكوزينة اصلا كنوحلو في الكوزينة كنبقاو فيها هي الاخرى، داكشي علاش. صافي هنايا كندير سانيكروا وجافيل في السطل ديالي. وهنا غادي نوريكم واحد l'astuce اللي كندير هكا حيت غادي نغسل الصالون ديالي، غادي نصبنو كيف كنقولوا. الا عندكم هاد اريال هذا عندكم ديال liquide، ماشي بالضرورة هاد les اريال pose. المهم انا مخلياهم صراحة هادو غير هكا الغسيل ديال الصالون. صافي كنديرها وكندير عليها الماء سخون، صافي كتذوب. الا ما عندكمش هاد اريال هذا كديروا اي produit كتغسلوا به نتوما الحوايج ديالكم وهذا. صافي واحد الشيفون هو اللي كتستعملوه، هي راه كتذوب في الماء سخون، كتذوب وكتخلي واحد الريحة فنه صراحة في الصالون ديالكم بحال يلاه صبنتوه. صافي هنا دوك القنيزات كنحاول هكا ندير لهم هكا l'aspirateur، كتكون فيهم هكا الخمله وداكشي الغبرة من هذا. قبل ما نبدا نمسح حتى كندير لهم l'aspirateur ن aspirer داكشي، عاد كنبدا نمسحهم. صافي هنا داك الظهر وداكشي حتى هو كيكون تابع خمله كيف كيبان لكم. صافي وهنايا هنا راه سخون ما كنقدرش نخشي يديا فيه بزاف. صافي كنسقطر مزيان هذاك الشيفون ديالي اللي غنمسح به. حاولوا هكا باش ما كيفزكش لكم بزاف الصالون ديالكم. صافي وكتبداو تمسحوه عادي كيف غيبان لكم. راه vraiment هاد صافي هاد l'astuce هادي الصراحة زوينة وكتخلي واحد الريحة في les fauteuils ديالكم هكا زوينة. صافي انا كنكمل هنايا المسيح. الا كانت شي tache راه كتبقاو تحكوها حتى كتمشي. صافي هانتوما كيف كيبان لكم راه vraiment كيتناقى، وكتخليو هكا الشرجم محلول وداكشي الشميشه كتضرب فيهم دغيا كينشفوا. كيف قلت لكم déjà ال chiffon ما كتحاولوا هكا تخليوه ناشف ما تفزقوش بزاف باش ما كيفزقوش لكم هكا le salon ديالكم. وخليكم معايا. صافي ها نتوما كيف كيبان لكم هنا راه مسحت، حيدت هكاك هذوك البلايص اللي هكا بيضين راه كانوا فيهم les taches، donc حكيتهم شي شوية وغير كينشف صافي كيرجع la couleur ديالو العاديه. صافي هنايا راني سيقت وهذا ندوز التجفيفه صافي ونقي هكاك من مور ال fauteuil. صراحة ملي كتكون كتصور بحال هكا و surtout انا ما كنبانش وهذا صعيبه، عرفتي راه كتاخذ مني واحد المجهود صراحه. راه كنبين لكم هكاك شوية ديال اللقطات من داكشي اللي كندير، راه ماشي زعما كاين تقولوا غير هادشي اللي درت، راه vraiment كنشقى من نيتي كيف كيقولوا، راه vraiment كنشقى. وهادي ها كنوريكم غير لقطات وصافي باش كنتموتيفو مع بعضياتنا وصافي. كيف بان لكم رجعت les fauteuils لبلاصتهم. كيف شفتوا راه كندفعهم غير برجليا، كنقتصد شوية هذا vraiment داكشي ما كيكون ثقيل وهذا، mais هادو راه خفافين donc غير كندفعهم برجلي. كيف بان لكم ديما ديروا على صحتكم، ما تبقاوش تجروا بزاف وهذا، تكايسوا على الصحة ديالكم، راه الصحة هي كلشي الصراحة. صافي وانايا ضروري عندي من الخويين ديال الماء، الا ما خويتش الماء ما كنرتاحش، surtout في هذا الرخام هذا دغيا كيبان فيه الوسخ ودغيا كيتكرفص. donc انايا عندي نخوي الماء كنحس بواحد الراحة نفسية الصراحة. صافي هنايا راه سيقت وجففت الدنيا نشفتها كيف بان لكم. وهنا بديت كنمسح هكا الغبرة، نمسح la télé كيف كتشوفوا كتكون طوايع هكا، البنات كيبقاو يديروا الطبايع وداكشي. وبالنسبة للناس اللي غادي يسولوا على ال fauteuil اللي عندي، عندي انا توب anti-tache، داكشي علاش هكا ملي كنمسحو صافي راه دغيا زعما كيتمسحوا les taches، زعما زوين الصراحة. صافي انا هنا راني طالقه الموسيقى bien sûr وكنشقى بها، ما يمكنش نشقى هكا بلا حتى شي حاجة. صافي انا غادي نحل الشراجم ونخليهم هكا كينشفوا مع الشميشه، surtout انا دابا شوية غادي تبدا تضرب عندي الشمس، donc دغيا كينشفوا. صافي هذا هو ال résultat، هانتوما كلشي مجموع كلشي نقي، الراحة الصراحة والله الا عرفتي النفسية كترتاح ملي هكا كنقيو الدنيا. وهاد les faux livres هادو كندير فيهم هكا télécommande، داكشي اللي كيبقى هكا مشتت عندنا في العادة، كي صراحة كيجمعهم وما كيبقى يبان حتى شي حاجة. صافي هنا هاد ال meuble هذا ديال الصبابط كنوريه لكم ان شاء الله غادي نقادو، مازال هكا ما مقاداش شحال من حاجة في الدار. هنايا باقي خاصني بزاف ديال les accessoires وداكشي. هنا كندير غير البخور والشمع كنخشيهم تما كاين في هذاك المجير، ودايره داكشي هكا porte من الفوق وصافي، باقي ما قاديتش هذاك ال meuble ديال الصبابط. صافي وملي كيكون عندنا التخمال كنديرو داكشي خفيف ظريف الصراحة، ما كان فيا اللي طيب. صافي عييت، درت هكا داكشي خفيف، درت ال saucisses في ال air fryer. انا saucisses كناخذو من مرجان صراحة، ما تبانش لكم ال air fryer في هذاك التفرتيت حيت كنت يلاه سخنت فيها الخبزة من قبل، داكشي علاش. صافي هنايا درت ال saucisses ديالي، قلت لكم كناخذو من مرجان، vraiment زوين صراحة. بالنسبة لهكا الناس ديال عين السبع، راه مرجان ديال عين السبع كيديروا vraiment ال saucisses زوين، ديما كناخذو من عندهم الصراحة، ما كيعجبنيش هكاك ديال الزنقة، كيعجبني غير ديالهم. صافي هنايا في ال air fryer دغيا كيطيب، راه بحال غير واحد شوية كتصهدو صافي ها هو طاب. صافي انا درتو في ال air fryer ودرتو هكا واحد شوية ديال la salade وشوية ديال la purée. صافي هنا هانتوما كيف كتشوفوا رشيتو بالزيت، صافي راه دغيا كيطيب، هو كيبدا يتنفخ صافي راه ما كيطلق لا يدام لا حتى شي حاجة. باش كيعجبكم هاد ال saucisses د مرجان ما فيهش اليدام بزاف. صافي la purée صايبت une purée، la salade فيها الخس والخيار مطيشه وهذيك البصله الخضاريه دابا راه وقتها، وهاد la citronnade اللي شاركت معكم في الفيديو اللي فات راه كتجي زوينة، ما تنساوش انكم تجربوها وتردوا عليا. هذاك المركز الحامض vraiment زوين كيبقى معاكم. صافي هنا طلعت للسطح كنوريكم الزربيه، نشرت الزربيه ديال البيت، ايوا ما نعاودش ليكم زعما اللي باغي يدير زربيه ما يديرش هذا النوع هذا. عرفتي شحال كتشد ديال الغبرة، ديال كيولي فيها بحال التراب الصراحه. صافي انا راه خليتها هنايا، غادي نخليها نفضها، نفضتها مزيان وخليتها. وصافي هنايا خرجت مشيت هكا عند العطار ال marché، كنت باغا باش نصايب البريوات ديال اللوز. donc مشيت كناخذ اللوز وقلت هكا نديكم معايا تشوفوا الاجواء. صراحة اجواء العواشر زوينه، تبارك الله، الخيرات كلشي موجود هكا في بلادنا، vraiment داكشي زوين وبنين. خديت انايا اللوز ومشيت خديت الورقة بطبيعة الحال. ها نتوما نديكم معانا نتوما تشوفوا. دابا عرفتي كلشي كيصايب الورقه، ولكن خاصك طيح على شكون اللي يصايبها لك زوينه. انا صراحة كنمشي عند هذوك اللي ديما كيكونوا كيصايبوا الورقه، هما اللي كنمشي عندهم، ماشي غير اللي هكا موسميين تا كيجي رمضان عاد يبداو يصايبوا في الورقه. ورقة خديت انا ديك الصغيرة زوينه. صافي جيت للدار هكا درت اللوز كيتسلق تا كطلع عليه الغليه، وكنفسخو وكنحطو هكا في شي شيفون ناشف، كنشفو مزيان مزيان. الا بغيتو من الاحسن هو تبيتوه هكا باش ينشف لكم مزيان. كنتو مزروبين كتخليوه ينشف شي شوية وكطحنوه ديك الساعات. صافي انا درتو هكا في منديل ناشف باش يزيد ينشف. وصافي كتبقاو تبدلوا له هكا الشيفون هذا كيفزك كتعاودوا تبدلوا. صافي حتى كنشف لكم مزيان. انا النص غنقليه والنص غادي نخليه هكاك خضر. bien sûr كتقليوه في الزيت اللي كتكون باردة لا عافية مهيله. صافي النص الاخر غادي نخليه هكاك خضر وغادي نطحنو. وانتم معايا. انا صراحة كندير la recette ديال البريوات ال basique ديال نص محمر نص خضر، هما اللي كيعجبوني هاد البريوات هادو، vraiment كيطلعوا واعرين. هانتوما غتشوفوا في الاخر. هي الصراحة هاد المرة هادي العقدة ما عرفتش علاش ما شداتش ليا مزيان، mais جاو بنانين. المهم نتوما طحنوا مزيان اللوز ديالكم. هنايا غادي ندير واحد الحبيبات هكا ديال مسكه حره، كيف خلاوها قال لك مسكه حره ب10 دراهم. كاينه شي مسكه حره ب10 دراهم، حره حره كنقولوا 10 دراهم. ايوا المهم حنايا كنديروا داكشي اللي كيقولوا لينا. صافي هنا درت واحد 5 ولا 6 الحبات بحال هكاك، درتهم معاهم يطحنوا. ودرت هنا واحد الكاس ديال السكر glacé، انا ما كنبغيش الحلاوة بزاف، donc هكا نقصت، ما كندير زعما سكر بزاف بزاف. صافي وكطحنوه معاه مزيان مزيان حتى كتولي لكم هكا على شكل pâte. واللوز الاخر اللي كيتقلى حتى هو حضيوه معاه هكا. une fois كيبدا يبان لكم راه تحمر وهذا كتحيدوه من الزيت ديالكم. صافي هانتوما كيف شفتوا هذاك اللوز طحن ليا مزيان مزيان، ولا معلك الصراحة. ونفس الشيء بالنسبة لهذا اللي مقلي، كتخليوه حتى كيبرد مزيان باش تطحنوه، ما طحنوش هو سخون sinon غادي يتعجن ليكم. صافي une fois برد انايا عاد طحنته مع داك شوية ديال السكر اللي كان بقى ليا، واحد راس معلقه ديال القرفه، vraiment غير شي شوية. صافي وكطحنوا كلشي مزيان. بالنسبة لهذا اللي مقلي كيعجبني يبقى شوية مهرمش، كيعجبنيش يتعجن بحال الاخر، كنخليه هكا مداير. صافي هنا كنطفى ليا التليفون، هذاك الخضر مع هذاك اللي مقلي. صافي كتخلطوه مزيان، كتدخلوا ليه ديك مع بعضياتو. ودرت تما كاينه واحد المعيلقه ديال الزبدة وواحد ربع كاس ديال المزهر. المهم المزهر نتوما عينكم ميزانكم، كتبداو تخويو حتى كتبان لكم راه تجمعات لكم مزيان مزيان، كتولي لكم هكا une pâte. وصافي كتبداو تخدموا بها. راه كلشي كيعرف دابا يطوي الورقة، يطوي البريوات، شي حاجة اللي ساهله ما فيهاش بزاف ديال التعقيدات الصراحة. كل واحد كيدير القياس ديالو. انايا كنت كنعبرهم، انا هنايا كنعاونني راجلي، داكشي علاش ما شاركتش معكم الطويان وداكشي. صافي كنجاو كان déchargé ليا التليفون الصراحة. صافي كنت عييت، كانت جات العشية وراكم عارفين البريوات كيشدوا شوية الوقت. صافي هانتوما كيف شفتوا درت واحد 3 ديال الصبيعات هكا هما اللي عبرت بهم الورقة باش يجوني هكا قد قد. وبالنسبة للكويرات ديالي ديال اللوز درت فيهم هكا واحد 10 غرام في كل وحده. صافي وهنايا ملي ساليت راه عمرتهم كاملين. وسديتهم بالبياض ديال البيض. صافي وانا غادي نحتفظ بهم، ما غاديش نقليهم، حيت ملي كتقليوهم صراحة كيبردوا ليكم من هنا لرمضان، راه غادي يبردوا. ومن الاحسن ملي تبغيوهم تبقاو تجبدوا وتقليو، كيبقاو هكا مقرمشين. هنايا انا درتهم في هاد les barquettes هذا، من بيناتهم هكا السلوفان، وكديروا طبقات وصافي، كل مرة كتحيدوا شوية وتقليو. هنا bien sûr قليت واحد شوية هكا باش نذوقوه ونوريكم الشكل ديالو النهائي. ونتمنى هاد الفيديو تكون عجباتكم، تكونوا دوزتوا معايا وقيته زوينه، ونكون ونستكم شي شوية كيف ما كتونسوني حتى نتوما. ما تبخلوش عليا ب les commentaires ديالكم. صافي هنا من بعد ما تحمروا ليا البريوات كيف شفتوا، هذاك اللوز، هذاك الزيت اللي قليت فيه اللوز هو اللي كتعاودوا طيبوا فيه البريوات، ما تضيعوش، vraiment كيبقى زوين. راه كيف شفتوا البريوات ما طرطقوا ليا ما حتى شي حاجه، ما خرجوا من الجناب ما والو. هنايا في الفيديو شوية كيبانوا كبارين، ما هما راهم صغيورين، ما كبارينش بزاف. صافي انا درتهم هنايا في العسل، والعسل كديروا معاه شوية ديال المزهر حتى هو الا بغيتو، شوية ديال المسكه حره باش كيشد لكم داك العسل في البريوات ديالكم. ومن الاحسن تخليهم هكا مراقدين في العسل باش كيبقاو شادين لكم. كانوا هادو هما البريوات ديالي، نتمنى يعجبوكم وتجربوهم وتكون عجبتكم هاد الطريقة. وقولوا لي نتوما طريقتكم في البريوات. شوفوا لي هنا التعليكه كي دايرة من الداخل، vraiment كيجيو معلكين ورائعين. خليت لكم الراحة وتهلاو ليا في ريوسكم بزاف بزاف، والى فيديو مقبل ان شاء الله. بسلامه.